ملحقناش نوديه المستشفى، أمر الله كان نفذ. ده اللي قالته الفنانة رشا سامي العدل اللي كشفت للجماهير عن وفاة شقيقها أحمد سامي العدل بعد رحيل والده بثمان سنين. والغريب انه بنفس الطريقة، وكتير مننا ما كانش مستوعب الخبر ولا حتى مصدقه لحد ما اعلنت عنه شقيقته رشا سامي العدل. تعال اقول لكم تفاصيل اللحظات الاخيرة في حياته وسبب وفاته، وهتعرفوا كمان من هي والدته الفنانة اللي مثلت في الثمانينات واعتزلت فجأة. تابعونا. كلنا اتصدمنا بخبر وفاة الفنان احمد سامي العدل، كمان في حالة حزن كبيرة في الوسط الفني اللي بقى كل يومين بيقوم على خبر وفاة واحد من الفنانين الشباب واحد ورا التاني. أعلن خالد سامي العدل وفاة شقيقه أحمد على الفيسبوك وكتب: نسألكم الدعاء، توفى إلى رحمة الله تعالى أخويا أحمد سامي العدل. كمان كتبت شقيقته الكبرى رشا سامي العدل: إنا لله وإنا إليه راجعون، توفى إلى رحمة الله المغفور له بإذن الله أخويا وروحي أحمد سامي العدل. وكملت منشورها وقالت برجاء الدعاء له: اللهم اغفر له وارحمه وأدخله الفردوس الأعلى بغير حساب ولا سابقة عذاب، واجعل قبره روضة من رياض الجنة. كشفت رشا تفاصيل اللحظات الأخيرة في حياة شقيقها وقالت: تعب مرة واحدة وعانى من مشكلة في القلب، وكان محتاج يتعمل له صمام في القلب وملحقناش نوديه أي مستشفى، لكن أمر الله نفذ. أحمد سامي العدل يبقى ابن الفنان سامي العدل من زوجته الأولى الكاتبة ماجدة نور الدين، وأشقاؤه هم خالد ورشا سامي العدل. أحمد سامي العدل دخل عالم الفن من طفولته وشارك في فيلم المهاجر سنة 94. درس أحمد في أمريكا ورجع مصر بعد تخرجه وعمل في مجال الفن كمساعد مخرج. شارك في مسلسل حارة اليهود في 2015، ده المسلسل الوحيد اللي جمعه بوالده الفنان الراحل سامي العدل. شارك أحمد سامي العدل كممثل وعمل مساعد مخرج في مسلسل فوق مستوى الشبهات في 2016 مع الفنانة يسرى. كمان شارك في بطولة فيلم تايتانيك بالعربي في 2016، وبعدها اشتغل كمساعد مخرج في مسلسل الحساب يجمع مع الفنانة يسرى، وبعدها شارك في مسلسل نسر الصعيد مع محمد رمضان في 2018. أحمد رحل عن عالمنا بعد رحيل والده الفنان سامي العدل اللي ودع دنيتنا في 2015 عن عمر ناهز 68 سنة بسبب هبوط حاد في الدورة الدموية نتيجة ضعف عضلة القلب. سامي العدل اتولد في سنة 46 في المنصورة، وتخرج في المعهد العالي للفنون المسرحية، وبدأ العمل كممثل من أوائل السبعينات من خلال فيلم كلمة شرف في 72. رحم الله الفنان أحمد سامي العدل ووالده الفنان سامي العدل وأسكنهما فسيح جناته.